تخيل معايا تكون ماشي انت والصديق ديالك لواحد الفيرما باش انكم تبنيو واحد الحيط، باش انكم تدبروا على شوية ديال الفلوس وعلى المعاش ديالكم، ولكن غتصدموا بواحد الحاجة اللي ما يمكنش انها تطيح لكم على البال ديالكم. هادشي اللي لقاو هاد جوج ديال الاصدقاء راه ما يمكنش انكم تصوروه، وما يمكنش ان الدماغ البشري غادي يصدق اشنو لقاو. قبل الاخوة ما نقول لكم شنو لقاو في هاد الفيرما هادي، دير واحد ال like ولا عجباتك القصة. اليوم في الليل ان شاء الله مع 9:30 غادي نحط لكم القصة كاملة. هاد الزوج هادو مشاو لواحد الفيرما عند واحد السيد باش انهم يعاودوا يرمموا ليه واحد الحيط اللي كان قديم، وفاش كانوا كيطيحوا كيتصدموا بجوج ديال الجثات بشرية، راجل ومراة. العلم لله شحال ديال الوقت هما مدفونين تما. في هذيك اللحظة صوناو لمول الفيرما باش يجي، ولكن الاخوان واحد القصة اللي رائعة ورائعة جدا، ما عليكم الا تنتظروني اليوم في الليل باذن الله، غنحط لكم القصة كاملة وغتعرفوا الاحداث ديالها كاملة. قصة اللي مشوقة وفيها المغامرة والطريقة باش غادي يتكشف هذاك اللي قتل هذوك الزوج راه ما يمكنش تطيح لكم على البال. والروح عزيزه عند الله. تهلاو ليا في راسكم، وشكرا لكم على التفاعل ديالكم، وترقبوا القصة كاملة اليوم.